السلام عليكم. أنا قبلت تحدي الدليل على صحة الإسلام والذي عرضه علي الأخ مصطفى بن حسين صاحب قناة الأمة الوسط. هذا التحدي دخل فيه كثير من الأفاضل، كل يطرح دليلا على صحة الإسلام، وهذه فرصة لتعزيز اليقين وتعريف الناس بعظمة هذا الدين وحثهم على الاطلاع والتأمل والنظر. وحتى لا يداهمنا الوقت لأني ملزم ب7 دقائق فقط أعرض فيها هذا التحدي، فها هو التحدي على صحة الإسلام، ولن أعرض في هذا التحدي أي معجزة. ما رأيكم؟ هيا بنا. إلهي واسع الكرم. إذا نظر أي إنسان يعقل من أي أمة أو من أي ديانة، إذا نظر في سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فسيعلم يقينا أنه أمام نبي عظيم. سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي أكمل وأوثق وأعظم سيرة لإنسان في تاريخ البشر، أكمل سيرة من ناحية المعرفة بكل تفاصيلها ودقائق حياته صلى الله عليه وسلم في حله وترحاله وشبابه وشيبته، وليست هناك سيرة منقولة أكمل من سيرته. وأنت أيها المستمع لا تذكر حالك قبل 20 سنة، لا تذكر تفاصيل حياتك التي بين جنبيك، في حين نقل ابن حزم في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم مئات الصفحات. الصحابة نقلوا أنه صلى الله عليه وسلم سعل سعلة في صلاته، أخذت النبي صلى الله عليه وسلم سعلة فركع. نقلوا كل تفاصيل حياته صلى الله عليه وسلم، فسيرته أكمل سيرة وسيرته أوثق سيرة، أوثق من ناحية النقل، نقلها أصدق الناس الصحابة الذين كانوا لا يجيزون الكذب فيما دق، وكانوا يعلمون أن كذبا عليه صلى الله عليه وسلم ليس ككذب على أحد، إن كذبا علي ليس ككذب على غيري، فمن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. فالصحابة نقلوا نقل الثقة عن الثقة كل صغيرة وكبيرة في حياته صلى الله عليه وسلم، بل وحرصوا على ضبط كل حرف قاله. فمثلا في حديث نهي النبي صلى الله عليه وسلم عن الدباء والمزفت أن ينتبذ فيه، قيل لسفيان أن ينبذ فيه، قال لا، ينتبذ فيه. كانوا يحرصون على الحرث من فمه صلى الله عليه وسلم. وسيرته أعظم سيرة لأنها سيرة أعظم إنسان مشى على الأرض، أعظم قائد، أعظم مربي، أعظم أب، أعظم زوج، أعظم قدوة، أعظم عابد، أعظم تقي. وكل عاقل نظر في سيرته صلى الله عليه وسلم بغض النظر عن دينه سيقطع أنه أمام أعظم شخصية ظهرت في التاريخ. يقول مايكل هارت الفيزيائي اليهودي: اختياري لمحمد صلى الله عليه وسلم على رأس قائمة الأشخاص الأكثر تأثيرا في العالم قد يفاجئ القراء، لكنه بالفعل أكثر شخصية مؤثرة في التاريخ. ومن أول أيامه صلى الله عليه وسلم في الدنيا تلونت عليه الأحوال من يتم وفقر وخوف، ثم قتل لأحبائه وأوليائه بين يديه، وأذى الكفار له بالحبس والتجويع. حبسوه في شعب أبي طالب 4 سنوات، وأغروه بالمال والرياسة، وحاولوا قتله مرات عديدة. وكان يقرأ في مجامعهم القرآن وفيه ذم آلهتهم، فظلوا يمكرون به ويحاولون اغتياله، وحاصروا داره ومكروا به كل مكر. انظر لقول الله عز وجل واصفا هذه التحديات التي يتعرض لها النبي صلى الله عليه وسلم: وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. مكر شديد، وأهله تضرعوا إليه صلى الله عليه وسلم حتى يلين لقومه أن يتوقف عن تسفيه أحلامهم، فلا يزداد صلى الله عليه وسلم إلا إبطالا للباطل. وعرض عليه المشركون عروضا سخية، المال والرياسة، ليس من أجل أن يتوقف عن دعوته، كلا، وإنما فقط ليتركهم وآلهتهم. لكن دعوته كانت وحيا يوحى، ليست من عند نفسه، حتى يتنازل عنها مقابل أفضل عرض متاح: واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. فدعا إلى الله سبحانه بصبر وثبات، كانوا يتمنون أن يداهنهم ولو لمرة، ودوا لو تدهن فيدهنون، كانوا يتمنون أي مهادنة على باطلهم، فلم يزدد إلا تسفيها لكفرهم. لقد أقام صلى الله عليه وسلم بقلة قليلة من أصحابه 13 عاما بين قوم يتمنون قتله وقتل أصحابه بأي ثمن. فهو صلى الله عليه وسلم في مجموع التعذيب والأذى لم يعذب نبي ولم يؤذ نبي
مثل ما أوذي صلى الله عليه وسلم. وبعد هذا الصبر والثبات على الحق أعاد الناس إلى التوحيد في ظرف جيل واحد، التوحيد الذي دعا له كل الأنبياء، وأيقظ صلى الله عليه وسلم بدعوته هذه من الهباء أمة عظيمة فتحت لها الممالك وسادت بها في العالم. لقد كان صلى الله عليه وسلم أعظم الناس خلقا وأمانة وصدقا باعتراف كفار قريش قبل غيرهم. قالوا له في أول يوم دعاهم فيه للإسلام، قالوا: نعم، ما جربنا عليك إلا صدقا. ولأن الناس كانوا يعرفون سيرته جيدا ويعرفون أمانته وخلقه وصدقه، وكانوا يرون إرهاصات نبوته، آمن كبار الصحابة قبل أن يروا المعجزات، وقبل أن ينشق القمر، وقبل الإخبار بالمغيبات. آمنوا وصبروا على شدة ما لقوا من تعذيب وتجويع، لأنهم يعلمون أن هذا وحي إلهي لإنقاذ العالم. آمن في أول يوم من دعوته صلى الله عليه وسلم زوجته، أعرف الناس بحاله وبسره. آمن صاحبه والعارف بخبره أبو بكر، وآمن مولاه زيد بن حارثة، ومن يربيه في كنفه علي بن أبي طالب. في أول يوم من دعوته آمن أقرب الناس إليه، لأنهم يعرفون سيرته وينظرون في سره وجهره. ولذلك قال ربنا سبحانه على لسان نبيه مخاطبا لمن كفر من قومه، قال: فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. ألا تعرفون الرجل؟ ألا تعرفون سيرة الرجل وأمانة الرجل وصدق الرجل؟ ألا تعرفون عقل الرجل؟ قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة. أعظكم أن تقوموا للنظر والتبصر في حال صاحبكم صلى الله عليه وسلم، فمن نظر في حاله وسيرته سيعلم أنه نبي. وقد أخبر الله سبحانه بنصر نبيه وسيادة دينه وانتشاره في الوقت الذي كانت فيه ديانات العرب قائمة، وكانت ممالك الهند وكسرى والقسطنطينية مما لا يحلم العرب أن يروه، فضلا عن أن يحلموا بانتشار كلمتهم فيها. فأتى الإسلام وفتح الله للمسلمين هذه الممالك، وانتشر التوحيد في مشارق الأرض ومغاربها. فالنظر في سيرته صلى الله عليه وسلم وما أتى به هو برهان مستقل على رحمة الله للبشرية بهذا الدين، فلم يترك العالم ناموس أفضل ولا أعظم ولا أرحم من هذا الناموس. ومن أراد الاطلاع على كتاب جيد في السيرة النبوية فأنا أوصيه بكتاب اللؤلؤ المكنون في سيرة النبي المأمون صلى الله عليه وسلم. رابط هذا الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو، حوالي 4 مجلدات من أجمل وأوثق كتب السيرة. وفي الأخير ها أنا أقوم بعرض التحدي، تحدي صحة الإسلام على أخي رضوان من المغرب وأخي محمد بن حسين من السودان. أخبروهم مشكورين بهذا التحدي، والسلام عليكم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم.